السلام عليكم. النهاردة وصفتنا وصفة البسارية المفيدة جدا للعظم والمظلومة في نفس الوقت. هنعملها بطريقة سهلة وبسيطة جدا وكل هيحبها، وهي تعتبر من المقرمشات او السناكس كده الخفيف جنب اكلة السمك، او لو حابة ان انت تعمليها تستفادي بس بيها. هنعملها بطريقة سهلة وبسيطة، ويلا نتابع الطريقة. وما تنسوناش في الاشتراك ووضع اللايك. البسارية توابلها كمون، كركم، كاري، ملح، توم باودر، بصل باودر، وبهارات بالطعم اللي انت تحبيه. هنضيفهم، اعصر عليهم ليمونه او ليمونتين حسب الرغبه. لو عايزاهم مشطشطه هتضيفي شطه كمان. هتقلبيهم في بعض وتتركيهم نص ساعه ياخدوا من التتبيله. بقى بالشكل ده معانا. بعد نص ساعه هنجهز الدقيق ونقلي مقرمشات البسارية. الدقيق بحط عليه كركم وكاري، وبحط عليه جزء من التتبيله، وبضيف عليه البسارية اللي انا حطيتها في التتبيله. ونسيت اقول لكم ان هي لازم تتغسل مره واثنين وثلاثه كويس جدا قبل ما تحطي عليها تتبيله. طبعا الشبكه ديت اللي انا وريتها لكم دي هي اللي بتفيدني، وبسرعه البرق تقدري تعملي بيها البسارية، تعملي بيها الجمبري، الميني الجمبري، تعملي بيها اي حاجه صغيره. البطاطس الشيبسي، المكرونه اللي بتتحط كده في ثانيه بتصفيها وبتحطيها في الزيت الغزير، بتقليها وبتطلع معاكي مقرمشات سناكس تحفه. جربوها، وكلها مقرمشات جميله جدا ومفيده. انا واحده من الناس ما كنتش بحبها، ولما جربتها عجبتني جدا، قلت لازم انزلها لحبايبي. واول ما طلعت رشيت عليها شعره كمون. جميله جدا، لازم تجربوها. وطبعا لازم تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس علشان يوصلكم مننا كل جديد، وتشجعوا مطبخ بوسي وهيما. هنا انا عملت سمك سنجاري مشوي بتتبيله حلوه جدا جدا جدا. واول ما طلع عصرت عليه ليمون، لان انا عملت وقررت ان انا اعمل الاكل ده واعبيه تيك اواي، ونطلع وناخد بعضينا على البحر وناكل ونتغدى على البحر في الوقت المغربيه كده اخر النهار. اخدته وطلعنا على البحر. عبيت الرز وعبيت السمك، كنت عامله سمك مقلي وسمك سنجاري مشوي ورز صياديه والبسارية مقرمشات. عبيتهم وطلعنا على البحر. كان اكله جميله جدا، وسمك كده مميز بتتبيله مميزه. وانصحكم انتوا كمان تجربوا الطريقه بتاعتي دي، واي وصفه لاي طريقه سمك هتلاقوها في صندوق الوصف، وهتلاقوها في القناه. واي حد منكم عايز اي طريقه اي حاجه يقول لي في الكومنتات، هستنى كومنتاتكم المشجعه الجميله. وهنزلها لكم، مش هستخسر فيكم اي حاجه. وانا مميزه باي تتبيله للسمك، لان انا اسكندرانيه واكلنا كله اسماك، فبالتالي اي حد منكم هيطلب اي وصفه للاسماك انا تحت امره. وبس رجاء فضلا منكم اشتركوا في القناه علشان تشجعونا. وبهنا أكون انتهيت من الفيديو، وحابة أشكر كل الدول العربية وكل الدول اللي بتتفرج على قناة عندي. بس طالبة منكم رجاء اشتركوا في القناة، لأنكم بتتفرجوا من غير ما تكونوا مشتركين، فشجعونا. وإلى اللقاء مرة أخرى.